هلو، كيفكن يا قلبي انتو؟ بدي اورجيكم ال look يلي اليوم سويته، هو fresh بامتياز. حابة قلكن كيف بلشت. بلشت بلون ال orange، رجعت من بعد لون ال orange حطيت لون الزهر، من بعد لون الزهر حاولت نظف اول العين لانه بدي احط لون فاتح، حطيت لون الابيض. كل ما كان اللون فاتح على مدمع العين هذا الشي بيعطي وسع للعين. رجعت حطيت شوية glitter، قلت هيك بيصير look احلى. من بعد ال glitter رسمت الايلاينر، وعم برجيكم كيف انا هون عم برسم الايلاينر بهيدي الطريقة. حطيت شوية glitter فوق ال glitter لتحت العين، حطيت لون الزهر، وهيدا هو ال look. ان شاء الله يكون عجبكم. ما حدا ينساني اصدقائي من ال like وال share و subscribe. Love you كتير.